السلام عليكم خوتي. Bon، وصلني واحد ال record اللي كنت عايش معاها، تهدر تقول لهم فيه باللي طلقنا à l'amiable هاكا، وزعما انا غادي نخدم في showroom عند واحد showroom صاحبي طبعا هنا في فرنسا. Bon، انا كي طلقت ما طلقتش à l'amiable، انا ربي وفقني وهداني. المغنية الشابة وردة شارلومانتي يخرج عن صمته ويصرح عبر live بعد ما قالته شارلومانتي في لايفها البارحة، وهذا ما قال. كما يقول لك، انا دعيت ربي بزاف، راني في واحد الشهرين ملي وليت نصلي صلاة في اوقاتها وكاع، الحمد لله يا ربي. دعيت ربي باش يجبدني من طريق حرام يقدمني طريق حلال، وانا الحمد لله ربي وفقني، جيت فرنسا. وكي جيت ما علمتهاش بلي غادي نطلق. انا كي جيت هنا اليوم علمتها، قلت لها وردة شارلومانتي قال بأنه لم يعلم وردة شارلومانتي أبدا بأنه سوف يطلقها، ولكن بعدما جاء لفرنسا اليوم أخبرها. Bon، انا c'est bon، انا وياك غادي نطلقوا وكل واحد في طريقه. وانا هذيك طريق تاع حرام ماشي تاعي. انا باش نروح، انا باش زعما نخلي مراة اللي مسطوره ونروح مع مراة كباري نوقف معاها، هذه ما كايناش منها، هذه داخله في الرخص. واحد ما يكذبش، باقي يكون ما عندكش قلب باش دير هاد صوالح. وردة شارلومانتي تصرح بأنه لم يتطلق مثل ما قالت وردة شارلومانتي البارحة à l'amiable، وهذا ما صرح به. Alors انا كنت اعمى وما كنتش نشوف، صافي 6 ولا 7 ولا 8، ما عرفتهاش كاع كي فاتت، وانا عايش في ظلمه، ما كنتش على بالي كاع الناس، ما ديهاش كاع في الناس، نتمشى ونحل في روحي، حاسب روحي باللي انا راني في طريق لي نيشان. Alors من فطنت لقيت روحي vraiment كنت ندير في صوالح ما كاينينش كاع. نطلب من ربي ان شاء الله يغفر لي. كانت تصريحات طليق وردة شارلومانتي، ما رأيكم بها متابعي قناة تريندي؟ والحمد لله يا ربي، انا ما ضريتش الناس، ضريت روحي وخسرت مع ربي، بصح ما خسرتش مع الناس. واللي درت له كاش حاجة يسمح لي، زعما لا درت كاش حاجة لاي انسان يسمح لي. وكما يقول لك، وهذه هي الدنيا. والحمد لله يا ربي، راني فرحان بزاف من ربي وفقني وجبت وراني بصحتي وشوي jeune، كما يقول لك مازال عندي الوقت في حياتي، نجم ندير بزاف صوالح شابين. كانت تصريحات طليق وردة شارلومانتي. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر like ليصلكم كل جديد.